أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. أحسن الله يبارك. أحسنت. جميل والله جميل. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس. الله يا قرآن الله يا قرآن الله أستاذ. فمن تبعني فإنه مني الله ومن عصاني فإنك غفور رحيم. فتح الله عليك فتح الله عليك ما شاء الله ما شاء الله. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ما شاء الله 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 يفتح عليك. بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة. ما شاء الله ما شاء الله. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم. الله يا سيدي الله يا سيدي يا أستاذ الله. فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات الله ما شاء الله ما شاء الله. الله يتفضل نمرك يا أستاذ الله. وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد
فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم ما شاء الله وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن الله ما شاء الله ما شاء الله جميل وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء الله ما شاء الله الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق الله إن ربي لسميع الله أكبر إن ربي لسميع الدعاء رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي الله يا قرآن الله يا قرآن ربنا وتقبل دعائي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين بسم الله ما شاء الله ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب صدق الله العظيم تفضل يا رب